Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Une autre séance concernant quelques exercices sur la vitesse moyenne. Exercice numéro 4. On a une voiture en mouvement à vitesse constante. Donc la vitesse est constante, يعني السرعة ثابتة. سموها avec sur une route rectiligne يعني المسار المستقيم. إذا le conducteur surpris par un enfant en train de traverser la route hors du passage du piéton. يعني السائق شاف هذاك الطفل كيمشي في وسط الطريق بعيد على هذاك المكان المخصص للراجلين. من بعد إلى أبويي سيغ لو فران يعني ورك على الفران. إذا لا ديستونس دو فريناج أي ديف تيغا 35 متر et la distance d'arrêt est 50 mètres. Pour la première question, calculer la distance de réaction d'air. يعني نحاولو نجبدوها من هاد العنصرين دي اف و دي ا. نحاولو نتابعو في ورقة الإنجاز. إذا كما تلاحظون الصورة هناك سيارة، هناك طفل خارج عن الباساج بيتون يعني كي غادي في هاد الجهة. إذا في هاد اللحظة راه دار ان فران في هاد اللحظة. إذا عندنا لا ديستونس دو فريناج يعني مثلا هنا يلا غيوريك على الفران من هنا لهنا. هذه لا ديستونس دو فريناج مثلا. وكاينه لا ديستونس دو رياكسيون وكاينه لا ديستونس داغي. إذا المهم حنا ما ندخلوش هنا ديجا كنا شفنا. إذا عندنا لا فيتيس كونستونت يعني السرعة ثابتة. عندنا لا ديستونس دو فريناج أو مسافة الكحول الفرملة هي دي اف تيغا 35 متر. وعندنا لا ديستونس داغي يعني مسافة التوقف هي دي اف تيغا 50 متر. إذا السؤال الأول ديستونس دو رياكسيون. لا ديستونس دو رياكسيون غنوضح لكم هنا. إذا هنا نسموها أ. إذا هنا عند رؤية السائق الخطأ. إذا من هنا من أ حتى ل بي هذه لا ديستونس دو رياكسيون. من بي إلى في هاد البلاصة مثلا ولا هنا هذه كتسمى ديستونس دو فريناج. و لا سوم ديالهم وهي لا ديستونس داغي. إذا هنا التعريف لا ديستونس داغي هي لا ديستونس دو رياكسيون بليس لا ديستونس دو فريناج. إذا هنا عاطينا ديستونس داغي ديستونس دو فريناج. إذا لو نلقاو ديستونس دا رياكسيون سي لا ديستونس داغي موان لا ديستونس دو فريناج est égal à 50 moins 35 est égal à 15 mètres. Voilà pour la première question. نشوفو السؤال الثاني. إذا pour la deuxième question, sachant que le temps de réaction du conducteur est يعني وقت رد الفعل أو زمن رد الفعل ديال السائق هو 1 سكوند. الثانية calculer la vitesse V du véhicule en mètres par seconde من 1 كيلومتر بار اور. إذا هنا نستعانو بهاد الدي ار اللي لقينا قبيل. إذا ندوزو للسؤال الثاني. إذا السؤال الثاني عطاونا تساوي 1 سكوند ومننساوش هاد الدي ار اللي لقينا قبيل. إذا لقينا الدي ار تيكال 15 متر. إذا اش غنديرو غنمشيو نحسبو السرعة هي دي ار على تي ار. الدي ار هي 15 متر و تي ار هي 1 سكوند. إذا تعطينا 15 متر سكوند موان 1. هادي بالمتر بار سكوند. يمكن لينا نلقاوها بالكيلومتر بار اور نضربوها في 3.6 غنلقاو 54 كيلومتر اور موان 1. هادي لا كيسيون 2. نحاولو نشوفو لا كيسيون 3 ساهلة. إذا هنا لا فيتاس ماكسيمال اوتوريزي سور سيت روت اي لا سويفونت. عطاونا لا فيتاس ماكسيمال أو السرعة القصوى هي 60 كيلومتر على الساعة. قالك واش لو كونديكتور a-t-il respecté la limite de la vitesse? Expliquez ta réponse. هادي ساهلة. selon la deuxième question اش لقينا؟ لقينا لا فيتاس est égale
54 كيلومتر بار اور، وهي صغر من 60 كيلومتر بار اور. إذا لا فيتاس ديال لو كونديكتور صغر من لا فيتاس ماكسيمال. إذا هنا السائق احترم كما السؤال اللي عطاونا هنا. إذا السائق احترم إلى ريسبكتي، يعني لو كونديكتور a respecté la limite de vitesse. إذا le conducteur a respecté la limite de vitesse. كون لقينا مثلا أكثر من 60 بالنسبة لهاد لا فيتاس غنقولو هاديك الساعة محترمش القانون السير. فوالا.